ويعني أبا مثاليا ورجلا وفيا غاية الوفاء. كنقولها وكنعاودها، ما عرفت واش هو داك الشيء اللي كان كيظن فيا واش صحيح ولا لا، الله اعلم. ولكن كان مسكين دايرني في واحد المرتبة يعني كبيرة بزاف، كبيرة بزاف. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولكن الله عز وجل يعني وكان كيصادق الجميع، كلشي كان كيبغيه، كلشي كان كيلقى معاه اتساع، كلشي كان كيهضر معاه، كلشي. رحمه الله. عندي واحد الفتاة مسكينة ما كتكلمش، تشتغل معنا في البيت بحال بنتنا هذه فايتة 20 عام ولا شحال وهي معنا، كانت كتعزو، جات عندي متأسفة اليوم، كان كيبقى يضحك معاها. طبعا كان ماشي سهل، كيقول له، تيقول لي السيد الرئيس، كيهضر معايا في التليفون، تيقول له انا رئيس ولكن على من؟ تيقول لي عليا انا. تقول له انت ما يقد عليك غير الله ولا جلالة الملك. قلت له زعما نقدر نكون رئيس على شكون ما بغيت الا عليك انت ما نقدرش نكون رئيس، لانه كان كيتمسك بالراي ديالو ما شاء الله عليه.